السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في الجزء الثاني من الفيديو ديال جولة في ايكيا. فهانتوما كتلاحظوا كيكتبوا مرحبا، تفضل بالدخول والقي نظرة. قد تبدو ضيقة ولكنها أوسع مما تتخيل. مساحة منزلنا 35 متر مربع، يعني تخيلوا معايا appartement ديال 35 متر مربع. ها انتم شوفوا معايا كيفاش كيديروا ليها في التنظيم وفي التأثيث، يعني شي حاجة روعة. فما بالكم يعني ب appartement هكا ديال 60 متر ما غاديش يوحلوا فيها بطبيعة الحال، غادي تأثثوها ببساطة بهاد الافكار هذه الرائعة ديال ايكيا. افكار اللي هي زوينة بزاف. شوفوا معايا، لاحظوا التفاصيل. غير للاسف انا لقيتها عامرة، كانوا الناس كتار، ما صورتش بحرية تامة. حاولت ناخذ لكم ال maximum ديال اللقطات باش تشوفوا معايا. هذا المطبخ فيه كل ما يلزم، واخا صغير ولكن فيه كل ما يلزم، ومفتوح على salle à manger وعلى صالون اللي الواحد كيجلس فيه تفرج هكا في التلفازه. يعني داكشي صغيور ولكن كل شيء منظم وما كاين حتى شي حاجة ناقصه. فنخليكم تشوفوا التفاصيل ونرجع معكم. وهذا البنات نموذج اخر لشقه وحده اخرى مأتتينها بطريقة اخرى. هانتوما كيف كتلاحظوا معايا، هي هذه الشقة كاملة مع الدخلة، كاين هاد ال meuble TV en face مع صالون، كاين هاد les placards اللي دايرينهم ديال ال rangement حدا ال meuble TV. Voilà شفتوهم كيفاش دايرين لهم التنظيم، يعني داكشي منظم بواحد الطريقة زوينة، كلشي مرونجي كلشي مجموع. ومزيانين بحال هاد les placards لانهم كينفعوا بزاف، كلشي كيبقى مجموع ومنظم في بلاصتو. ها هما كيف ما كتشوفوا معايا الفوق والتحت، وفيهم le profondeur، يعني فيهم العمق. وهنايا المطبخ مع en face معاه salle à manger، voilà. ولهيه كاين بيت النعاس، chambre à coucher، ولكن للاسف ما قدرتش ندخل ليه من حيث كيف قلت لكم كاينين الناس كيدوروا حتى هما معنا، ف ما كنبغيش نعيق. voilà، هانتوما كتشوفوا bibliothèque كاملة مكموله تمايا. يعني الجلسة زوينة مريحه هنايا. هذه كنظن ما رديتش البال، ولكن هذه كان كتبان لي غادي تكون كبيرة شي شوية في ال métrage، غتكون كبر من الاخرى الاولى، لان هذه فيها chambre خاص بالاطفال. فللاسف ما قدرتش ندخل les chambres باش نصورهم en détail، لان كيف قلت لكم كانوا الناس تمايا. دايرين يعني ال salle de bain ولا الحمام دايرينو ما بين les chambres. وهذه عاوتاني نموذج اخر، هذا حتى هو دايرين البلاكار ديال الحوايج، يعني الماريو دايرينو مع الدخلة ديال الباب. غادي نحاول نوري لكم البلاكار كله من الداخل. وهاد la partie البنات كيف كتلاحظوا هي خاصة ب les accessoires والمجوهرات et tout. كتكون من فوق منها الزاج كيف ما كتلاحظوا معايا. les tiroirs كاينين متعددين. كيف قلت لكم البنات راه كي présenter يو les pièces وكانه يعني كاين فعلا شي واحد ساكن تما، كيبينوا كلشي، كيحطوا les accessoires. راه كيف ما لاحظتوا معايا حتى الحوايج كيعلقوهم، يعني هذا هو style ديال ايكيا، يعني style زوين صراحة. وهادو الخاصين بالاحذيه، هاد ال meuble هذا خاص بالاحذيه، هو en plastique زوين بزاف عجبني. كيتعلق في الحيط، يعني كيلصق ماشي كيتحط في الارض، وهو en plastique. هنا دايرين حتى l'espace الخاص بالبالكون، هما مصايبينو مقادينو حتى هو un petit balcon. وهنا في الحمام دايرين يعني la machine à laver، دايرين فوق منها واحد البلاكار اللي هو كبير راه يهز لك كلشي داكشي اللي كيمشي مع la machine. voilà هانتوما كيف ما كتلاحظوا، يعني ça va عليه الحمام، يعني ماشي صغير بزاف، يعني كلشي فيه هو هذاك. وهنا حاولت نصور لكم بعض النماذج ديال الاسرة، هادو les couvre-lits، ويعني داكشي صراحة متنوع. وهذه chambre بالنسبة ديال les parents، وفيها en même temps دايرين فيها بلاصة خاصة بال bébé، يعني chambre كاملة مكموله مقاده. يعني واخا درنا فيها، واخا داروا فيها السرير ديال ال bébé ما جاتش مزاحمه اولا ضيقه، بالعكس هما قادوا كلشي، كل حاجة عطاوها حقها. وهذه chambre واحدة اخرى من نوع اخر. وهادو المنظمات الخاصة ب les placards وبالماريوات، منظمات اللي هي صراحة كتنفع بزاف، كتنظم. كاينين مختلفين باحجام مختلفة، باشكال مختلفة. وبالنسبة لهاد les meubles البنات بغيت نشارك معاكم يعني رايي فيهم. صراحة عجبوني بزاف وجاوني الاثمنه ديالهم مناسبة. هانتوما شوفوا معايا هاد les tiroirs زوينين، مفيدين. انا كنحلهم، حليتهم وشفتهم من الداخل، يعني تيبانوا واسعين. يعني تزيدوهم هكا في les chambres مثلا pour bébé، les chambres ديال الاطفال، او لا حتى les chambres ديال les parents ديال الكبار. مزيانين بزاف، اثمنه اللي يعني مناسبة بزاف، هي اللي فاجاتني صراحة، ثمن زوين. بالنسبة لهذا دايرين له 1295 درهم، يعني قولي 1300 درهم، ولكن راه زوين وحتى ال qualité ديالو زوينة، كبير، كيهز مزيان، يعني كيهز بزاف. هذا غادي يهنيك من الكركبه اللي كتكون عندنا في البيت. زوين بزاف. وهذا نوع اخر حتى هو زوين في المنظر، وزيد فيه في ال tiroir الفوقاني فيه الزاج، ها هو الثمن ديالو. وهذا البنات حتى هو زوين بزاف بثمن مناسب. هانتوما كيف ما كتلاحظوا راه كبير، فيه 6 ديال les tiroirs كبار، 3 من هنا و3 من هنا. زوين. ديري ليه تقريبا 1500 درهم. voilà، فيه جوج ديال الجهات، من هنا ومن هنا، كبير. يعني صراحة كيستاهل الثمن ديالو، لان حتى ال qualité ديالو زوينة بزاف، يعني كيبان صحيح وعملي. وكاين المزيد من الاختيارات باثمنه اللي صراحة مشجعه ومناسبة. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى البنات تكونوا استفدتوا ولو بالقليل. شكرا للمتابعة، وما تنساوش تشجعوني باللايكات ديالكم ودعموني، شاركوا les vidéos ديالي مع الاقارب ديالكم والمعارف ديالكم. وشكرا بزاف، والى اللقاء مرة اخرى.